خويا امين، كيفاش نعرف الحاسوب مخترق؟ شفت الفيديوهات ديالك في يوتيوب وكتشرح ديك اللعيبة ديال ال disque dur، ما فهمتش شي شرح تطبيقي، راه صافي ما بقيت نقدر ندير والو، مخلوع اخي. واخويا اباجا، باش نشرح لك المسالة ديال ال disque dur، المسالة ديال ال disque dur هي واحد المسالة اللي هي نوعا ما بحال نقولوا واحد الطريقة تقليدية في كشف الاختراق. يعني المسالة ديال ال disque dur اش كنقصدوا بها؟ هو انه ال PC ديال، بطبيعة الحال ملي تيكون شي برنامج دار في الحاسوب، فهذا البرنامج دار تيكون عنده des activités. Qui dit activité dit que ولا راه في البرلمان وليت تنهضر en français، dit que ال disque dur تيكون عنده des activités. هذوك les activités تيخليو هذيك البوله ديال ال disque dur كتبان لك كتشعل وتطفى. متفقين؟ واخا، انت اش كدير؟ تتحاول انك اي برنامج كيخدم في الخلفيه، دوك البرامج اللي كيتلقى جهة المكانة تيبقاو محلولين، كتسدهم، كتسد كلشي، كت déconnecter ال PC ديالك من الانترنت وكتشوف واش هذيك، bon، غادي تبقى واحد شوية تت clignoter، واحد الوقيته غتوقف. كتشوفوا واش وقفات ولا باقا تت clignoter. لا باقا تت clignoter، ça veut dire راه عندك ال disque dur شي حاجة اللي كتحركو، شي حاجة كتهيجو، شي حاجة كتخليه يدير des activités. غالبا يقدر يكون شي برنامج دار.